ما كان بينه وبين الموت إلا أن يأكل لحم فيل، يعني لو أكل لحم فيل كان مات. كان إبراهيم الخواص رحمه الله مع مجموعة في قارب مسافرين في نص البحر، وفجأة من دون سابق إنذار ارتطم القارب حقهم في حجارة في البحر اللي خلى القارب قطع بنص البحر. كان إبراهيم واللي معه ما بين الحياة والموت، تشبثوا بقطع من أجزاء القارب وكانوا ما بين واعي وفاقد للوعي. جلسوا على هذا الحال ما بين الحياة والموت إلين رماهم الموج على شاطئ جزيرة غامضة وهم فاقدين للوعي. بس حرارة الشمس ذاك الوقت أقوى من أنهم ينامون تحتها. صحيوا وجلسوا في هذه الجزيرة أيام شديدة بدون أكل ولا شرب. أيقنوا بالهلاك وكانوا أقرب للموت من الحياة. جربوا كل الحلول للعيش، حاولوا يصفون موية البحر، حاولوا يأكلون من خشاش الأرض. الأخير اجتمعوا على أنهم يتركون شيء لله ما بقي لهم من حياتهم، يعني يتركونه تماما، عسى أن الله سبحانه وتعالى ينجيهم مما كانوا فيه. مجموعة قالوا راح نصوم طول الدهر، والبعض قالوا نصلي كل الدهر، يعني كل حياتهم يصلون. مجموعة قالت نصلي 20 ركعة في اليوم، اللي قال 30 واللي قال 40. مجموعة قالوا نترك كل لذات الحياة. بس كان في فرد بينهم ساكت ما يتكلم، اللي هو إبراهيم. قالوا لإبراهيم حنا كلنا تركنا أشياء لله، جاء دورك الحين لازم تقول لنا شيء عشان ربي ينجينا من اللي احنا فيه. بس كان إبراهيم مرتبك، كان يبغى يصدق وحده مع الله، كان يبغى يقول شيء ويكون قده. يعني كانت الأنظار حوله غريبة، مستغربين منه. انتظروا بعدين قالوا تبغانا نموت أنت؟ عجل علينا. وقتها نطق إبراهيم وما كاد ينطق، قال أنا لا آكل لحم فيل. ناظروا في إبراهيم، ما لقيت الا لحم فيل؟ من اللي ياكل لحم فيل اصلا؟ فقال لهم انا ما يطاوعني قلبي اني عاهد الله بشيء ما اقدر اسويه، لازم اصدق مع الله. يعني كان في خوف من الله، ما كان يقدر يوعد الله بوعد ويخلفه. وقال لهم كل وعودكم هذه اللي قلتوها وعاهدتوا الله بها ما أدري كيف بتسوونها. واحد يصلي طول الدهر، ثاني يصوم طول الدهر، مستحيلة. وبعد ساعة من الزمان قام واحد منهم وقال لهم دامنا ميتين خلونا نتفرق في الجزيرة هذه، واللي يلقى شيء ناكله يرجع لهذه الشجرة. أعجبتهم الفكرة والجميع وافق. في نص بحثهم سمعوا صوت صراخ، لقيت لكم فيل. يا الله يا حظ إبراهيم، في الجزيرة هذه كلها ما لقيوا إلا فيل. وفعليا اجتمعوا حوله ولقيوا إنه فيل، بس إنه كان فيل صغير. قاموا ذبحوه وشووه اللحم، وكانوا يقنعون إبراهيم يا إبراهيم تموت، لو جلس زي كذا بتموت يا إبراهيم، لازم تأكل. بس إبراهيم اتجه إلى شجر وجلس وقال لهم ما أخلف عهدي مع الله. أكلوا هذولا وجلسوا يسولفون وشبعانين والوضع زي الفل، بس ما كانوا يدرون بالشيء اللي راح يصير لهم الحين. كان إبراهيم ما بين الحياة والموت عند الشجرة، بس فجأة الأرض تحته تهتز. صحصح شويتين إبراهيم وجاء خوف شديد، وشو الشيء هذا؟ صحيوا البقية واكتشفوا إنها أم الفيل الصغير اللي أكله. اتجهت الأم هذه تدور لصغيرها، الكل انسدح على الأرض خايف، بس أم الفيل الصغير هذه قامت تشم كل واحد فيهم. فمرت على الأول وشمته كامل، مررت خرطومها على هذا الشخص فشمت ريحة صغيرها فيه، وهنا رفعت رجلها ودهست دهس. هنا بدأ ينتشر الخوف في البقية، وبدأ يزيد الاستغفار والتشهد. ومرت على الثاني ونفس الشيء، مررت خرطومها فشمت ريحة صغيرها ودهسته، والثالث والرابع دهستهم كلهم. بس باقي واحد عند الشجرة اللي هو إبراهيم. راحت لين وصلت عند إبراهيم، وهنا إبراهيم روحه غادرت جسده إلا شيء من الخوف. مررت خرطومها على إبراهيم، وإبراهيم ما بين استغفار وتشهد. مررت المرة الأولى ما شمت صغيرها، المرة الثانية والثالثة. إبراهيم هنا already صار في السماء السابعة من الخوف. بس الغريب انها ما دهسته، لفت خرطومها على ابراهيم وشلته. هنا ابراهيم صرخ، كان يفكر انها بترميه على الارض وتدهسه، بس الحقيقة انها حطته على ظهرها. هنا بدأ يتشبث ابراهيم ويستغفر ويحمد ربه، ويستغفر ويتشهد ويحمد ربه، ما يدري هو بيموت ولا بيعيش. هي بتذبحه بس بعدين هي بتتغدى، ما هو عارف ايش راح يصير له تماما. مصيرها غامض. بدت هذه الفيلة تركض به ما بين ركض وهرولة، وإبراهيم ما بين استغفار وتشهد وشكر لله لأن ربي أجل قدره. وجلست هذه الفيلة تركض به ساعات لين وصلت عند منطقة قريبة من قرية. لفت خرطومها عليه ورفعته في الهواء. هنا صرخ إبراهيم يفكر إنه بيموت، بس الحقيقة إنها حطته بكل هدوء على الأرض. هنا إبراهيم ينتظر متى رجلها تدهسه، فقام وسجد لله يقول عسى ربي إنه ياخذني وأنا ساجد. بس صوت خطى الفيلة كل ما لا تبتعد وهو ساجد ما رفع من سجوده إلين الشمس اشتدت عليه. كان وقتها فجر، فوقف ووجد نفسه عند قرية كاملة.
فقام يتخابط يمين ويسار من الجوع والهلكة اللي فيه، خوف وجوع. إلين دخل هذه القرية وسألوه أهل القرية عن قصته، فقال لهم أنا كنت في المنطقة الفلانية، وقال لهم القصة كاملة. فقالوا له هذيك المنطقة بيننا وبينهم مسيرة شهر، يعني منطقة بعيدة مستحيل توصل بهذا الوقت. فسبب صدقه مع الله سبحانه وتعالى ربي نجاه من هذاك الكرب كله. طبعا هذيك القرية كانت قرية ناشئة. راح إبراهيم مع واحدة من القوافل هذه التجارية، رجع إلى بلده. وهنا وصلنا لنهاية المقطع. أتمنى أن المقطع هذا نال على إعجابك وأنك طلعت منه بفائدة، هذا هو أهم نقطة. بس والله تحياتي.